ተከታተልቲ ዩቲዩብ ቻናል ከመይ ለኹም ከመይ ትኾኑ ኣነ ሰላምዬ እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ክትኾኑ ናይ ኩሉ ግዜ ትምኒተዩ ናብ ቻናለይ ሓደሽቲ ትመፁ ዘለኹም ላይክ ሳብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኩኒኹም ቤተሰብ ዝኾንኩም ድማ ከንቀደምኩም ሓናፃይ ዝኾነ ርእይተኹም ኣይፈለየኒ እናወርክየ ክብራት ኣሕዋተይ በስራሕ ምክንያት ዕረፍቲ ስለ ዝኾነ ድማ ንሽቶን ጥፍእ ኢልና ደሞ ዓንቲ ከዓ ክመረናይ ዝወርክዎ ሓደ ኣዝዩ ደስ ብዝብል ኣራስተ መፅእ ዘለኹ ከም ዝፍለጥ ዓድና ዝግበር ዘሎ ኩነታት ወይ ድማ ዘሎ ህሉው ኩነታት ጽቡቅ ከም ዘይኮነ ኩላትና ንፈልጥ ኢና እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ይወርደልና እግዚአብሔር አምላክ ባዕሉ ምሕረት يوردلنا كورات أحواتي إننا لما عنتي ملأختي زدلهو بثلي أنحنا أبدك أوسدت زنلل لنا دك كلنا ما دك سبات كن جورة زلنا تنكاكي كل جزاء محرتنا أجزاء يوم زمت زي مسائلنا نا أجزاء أملاخ صلوت كنجبر كم زلنا أو تحت أجزاء كع كل جزاء بسنا لبونا دلواتون كون كم زلنا كنقرأكم مزيا بتلي دما حدشتي أحواتي دحر عزوان كبان حدشتي ناو سدت زمت أخن أو سدت نورا دك أنشتي أحواتي كتتنقق بسنا لبونا دليات كتخونا أو سوشال ميديا شيرز كبر فيديوهات فوتوتات شيرز كبرو كالة تبزه هذه ساعات كابزة تفعلي هاجرات لك أنا ورو ويدما بAI لك أنا ورو شركة جورو وسيلة زخلو بزحات كتفرحا كتدانا أصل تخلا بتبقى كتستوعلا شرز تجارة كله حق ندير أي حق إنه تلكن كترجع جزء كم زلخن كتخلا كم زلكني كزاربة كلمة كم أحالف دما أبزي ساعات زي فيسبوك يخفليو سلازلو فيسبوك جنزب يخفلي اللي قبل أوج سلا نوري سلا نور سلا حقي سلا حسد سلا هايمانت سلا كبر سو سلا خالصة من مسل أي عجوان زلو بشات شو سزدليو لايكنا فلو موال ويدما رئيتهم مرأي بزح سب مكتتال بشات سلا زخانة بزي مخنيات كعانا يبزحات أجمعات حقنا زولو فيديو تسأل تسلا لزرقاح بزي بسنا لبوانا كل جزء دلوات كنكون كم زلنا كنقرأكن مزي أحواتي معاري إذا حتصر زالت فيديو لما عنتي لا أخاتنيا بسنا لبوانا كل جزء كاو حالفو انترنت هاللي أي هاللي بزي قدس جن بستقالنا متن أو سدت كينا صلوت كنقبر قالنا أو تحتي إجزابير مالتيو كاو حالفو دما أتححزا جنزبنا كنفلت مننا جنزبنا تاي كنقورو إننا سيري أو سدت زلنا سؤالنا فقط بتنتن كنوبولا يبلناي كابز حالفك تمهارا كم زلكني كس لما عند السرح لكن أو حالف دما أو كنات مدقف مالتيو كنات تدقف حد أحواتي هنا اللوا ألا خنيخن ويكعا أو سوشيال ميديا وانتري أتخونا أخن كنات عنواتيو كنات تفقاتيو كنات أبونادن حاون حفتن سدراويت يسأنيو كنات بسنا لبونا يحسيو كنات نايمت هيوت يبالاش إيو كنات نسخاد سرح خايو ويدم حفتي نايزات نورلا ناي جيزاوي تحستون يباخنيو سلازي نخونات كندقف هيلناي كنات ما يمجيجا ويكوننيو كنات حوهي وكحو تقبل الليو ويتقتل ويتموتها ويكعا أكلك تسأنيها أو زهموت زي بطعمي أزيو حارقنيا زخونا أفتو أو كنات زلو سويمو بستقالنا متن إغزابير أملاخ إذا تولي زلو كنات كغللنا سلام كفتر لنا بزخالنا يمتن كنت اللي قالنا انبر كنات كندقف يبلنا كنات نفلطينا أمنا نيو علم سلام انت خوينو دايو سو كام زدلو تنقسقس سونا لبوس كبير زول زمرع سرح
ዝሰርሕ እምበር ኩናት ተልዩ ኩሉ ህይወት ጸልማትዩ ከም ዝፍለጥ ኣብዚ ሓለፈ ካብ 2013 ኣትሒዙ ክሽካብ 2015 ዝነበረ ኩናት ዕፅዋን ክበን ሰኣኖን ስደት ናይ ህዝብና ኩላትና ብደንቢ ጌርና ንፈልጥ ኢና ሕዚ እውን መድሃኒዓለም የቕልለልና ኣሕዋተይ ማዓረይ ኑሮ ውድነት መንእሰይና ፍቓዱ በረኻታት ይኸድሎ ኣብ ስደት ዘሎ ሰብ እውን ቅሳነት ስኢንዮ ሰሪሑ ዓደይ ክኸደ ሰሪሐ ካሊእ በቃ ልሕሸ ህይወት ክነብር የኢሉ ገንዘብ ላጣራቐማ በዚ ኩናት እዚ ግን ብዙሓት ተስፋ ቆሪፆም ካብ ሃገር ናብ ሃገር ለንቀሳቐሱ ሰባት ይርከቡ ማለት እዩ። እዚ እንታይ ዘምፅኦ እዩ? ኩናት ዘምፅኦ እዩ። ኩናት ናይ መጨረሻ ጥፍኣት እዩ። ኩናት ዓወት ኣየምፅእን እዩ። ብዝተኸኣለና መጠን ኩናትን ትርጉም ኩናትን ፈሊጥና ካብዚ ኣጥዕዩ ኣነዋሪ ዝኾነ ነገራት ክንኽልከል ነብስና ክንዕቅብ እግዚአብሔር ኣምላኽ ይሕግዘና። ናይ ሎማዓንቲ መልእኽተይ እዚኣ እያ ነይራ። ካሊእ ግዜ ብካሊእ ክሽካብ ዝመፀክን ሰላም ኮና ክለክን እየ ከምቲ ዝገለፅክዎ ኣብዚ ቪድዮታት እውን ኣብ ዩቱብ ትኸለውን ካሙ ክፅዕንዎ ስለ ዝኽእሉ ብኹላትና ብስነ ልቦና ድልዋት ክንከውን ኣለና። ብዝተረፈ ግን ሰላም ወሰናይ ንዓኽን ሰላም ቅንያት